Hi guys, welcome back to your channel Learning English by Hook or by Crook with Mr. Saeed, and do not forget to subscribe to receive more lessons once again. Today we are going to deal with more national exams. If you don't want, you're highly welcome. Please prepare your piece of paper and your pen. عافاكم وجدوا الستيلو ديالكم الطريقة ديالكم كما العادة, right? So today we are going to concentrate on Baccalaureate 2016 Option Sciences. إذا غنبداو الباك 2016 l'option science وغنبداو باللانجويج إن شاء الله كما العادة. Fill the spaces with because, despite, however. إذا أول حاجة خصنا نفهمو شنو هي because. هي لأن تقدر تجي في الاول ديال الجمله, تقدر تجي في الوسط الجمله, ولكن خص يكون تابعها السبب, وديك السبب خصو تبدا بالسوجي فيرب, واخا. Alors all the time followed by a cause, واخا, and this cause starts up with subject plus verb. هذه الاولى. نمشيو عند despite هي رغم ان. تقدر تكون في الاول, تقدر حتى هي تكون في الوسط. هاد despite يقدر يكون وراها verb verb زائد يقدر يكون وراها اسم plus noun, ويقدر يكون وراها كلمة the fact that, واخا. ونمشيو عند however هي رغم ذلك, يعني رغم هاد الامور اللي السابقه, رغم هذا او رغم ذلك, ديما غتجي في الوسط ديالنا, ولكن خصنا ما ننساوش يكون موراها فاصله وقبل منها سيمي كولن, يعني نقطه فاصله من قبل منها, واخا. يلا نشوفوا الجمله. Jane did all her best. Jane دارت كل جهدها نقيطات. She couldn't catch the bus. ما قدرتش تقبض الطوبيس. واش دارت كل جهدها لحقاش ما قدرتش دير الطوبيس, ولا رغم ما قدرتش تاخذ الطوبيس, او رغم ذلك ما قدرتش تقبض الطوبيس. اذا شنو عندنا؟ رغم ذلك في المعنى, رغم ذلك however. المجموعه الثانيه as a result, نتيجه على ذلك. even if رغم, وهذا رغم ضروري غتكون في الاول او في الوسط بحال ويكون وراها سوجي فيرب. و not only ليس فقط, ولكن ايضا, ليس فقط ماشي غير, واخا. نشوفوا الجمله. did امل buy a new apartment. شرات امل برطمه جديده. but also, ولكن ايضا, purchased new furniture. شرات اتت جديد. اذا ليس فقط امل شرات لنا برطمه جديده, ولكن ايضا. alors not only. نمشيو لبي. fill in the gaps with the appropriate words or phrases from the list. دابا غنملؤوا الفراغ عاوتاني, ولكن كلمات. عندنا المجموعه الاولى وعندنا مجموعه واحد. trade. alors شنو هي trade؟ هي التجاره. community المجتمع. system نظام. غنشوفوا the international شي حاجه العالمي. is worried about global warming, يعني قلق حول, يعني ظاهره الاحتباس الحراري. شكون هو هذا العالمي هذا اللي قلق حول الاحتباس الحراري؟ يعني المجتمع الدولي او المجتمع العالمي, واخا. المجتمع العالمي او المجتمع الدولي, the international community, المجتمع الدولي. نمشيو عند سي. because of bad weather the airport authorities cancelled all flights. قال لك عاودنا هذه الجمله مبدئيا بالكلمات اللي عطيناها لكم, وعطاوك all flights كلمه كاينه في الوسط الجمله. all flights راه كاينه في الاخر كاع على شتيها, وعطينا بديه بها. غير تشوف عطاك شي كلمه في الجمله في الوسط الجمله ولا في الاخر ديالها بدي بها في الكلمه, عارف بان هذا راه لا فوا باسيف فويس. الوغ نشوفوا because of bad weather. هذه phrase, هذه ماشي sentence, phrase. ما الفرق ما بين sentence و phrase؟ sentence هي جمله كامله, sujet verb complément. فاش تشوف جوج كلمات ولا ثلاثه ولا اربعه, هذه سميتها phrase, لان الجمله ما كاملاش, ما عندها حتى معنى. because of bad weather بسبب, يعني سوء الجو. ايوا شنو وقع؟ يعني جمله ما كاملاش, اذا ما نهضروش مع هذه تتسمى غير زايده. نشوفوا الجمله الثانيه. the airport authorities, سلطات المطار. subject هذا فاعل. cancelled الغى, هي verb simple past. الغى ماذا؟ all flights. direct object. اذا all flights نبداو دائما بالdirect object, ديما فاش يكون عندنا مفعول به تنبداو به all flights. verb to be simple past were, هذيك دير لا was, were حيت عندها flights plural. were cancelled by the airport authorities because of bad weather. ديما الزيادة تنخلوها للآخر. number 2. where did you spend your holiday? فين قضيت عطلتك؟ Rashid asked his friend. Rashid wants to know. فاش نعطيك Rashid wants to know ولا Rashid wondered,
شتا نشوفوا الا كان عندي كاستيون، هذا ريبورت سبيش على ولكن الشكل ديال الكاستيون. الا كان عندي الكاستيون في ريبورت سبيش على شكل دبليو اتش كواشن، يعني فيها اسلوب الاستفهام وير وين واي وات، تنديروا ديك اسلوب الاستفهام مباشره. رشيد want to know where ديك يو رشيد معاه من هضر مع his friend، يبقى ديك يو هي his friend. اذا رشيد wants to know where his friend. ما ديرش حيت ما عندناش مثلا تيهضر معاك انت ولا تيهضر مع شي حد، تيهضر مع هيز فريند. اذا خصنا نقولوا رشيد بغى يعرف فاين صاحبه. رشيد wants to know where his friend، ديك يو تبع على his friend، where his friend had spent his holiday. علاش had spent؟ حيت عندك did spend، did سي ان اوكسيليير كي عندك لو باسي، اذا هذا اوكسيليير تيبين لنا الباسي. دونك الفيرب spend هو السيمبل باس، هو لو فيرب. واخا اذا خصنا السيمبل باس رجعنا باس بيرفكت. رشيد wants to know where his friend had spent his holiday. الجمله الثانيه you didn't check a dictionary، ما قلبتيش في الديكسيونير. that's why you made many spelling mistakes، هادشي علاش درتي بزاف ديال الاخطاء الاملائيه ولا في الكتابه. اذا كون if you، اذا هذا تايب 2 ولا تايب 3؟ تايب 3 شكون قالها لك؟ السيمبل باس، لان لي دو فراز فيهم لي فيرب كونجوغي او باسي. واخا both sentences are conjugated at the simple past tense، اذا في الباسي. اذا شفت تقول القاعده بداو بالسبب، فين هو السبب؟ هو you didn't check a dictionary. تلعبوا you didn't check، شنو تعطيني؟ if you had checked a dictionary. والرابط تنحيدوه، داك التصوايت تنحيدوها وتنرجعوا you، تنديروا ديك you وعاود نديروا عندنا لافيرماتيف رجعوها نيجاتيف. you wouldn't have made many spelling mistakes. You wouldn't have made many spelling mistakes. نمشيو عندي join the pairs of sentences with the linking words. دابا غنربطوا باللينكين وورد. اللينكين وورد اللي عطيناكم هنا هي as a result، نتيجة على ذلك. غتكون ديما في الوسط، قبل منها فاصلة وموراها سيمي كولن، وموراها زعما كاينه قبل منها السيمي كولن وموراها فاصلة، ديما في الوسط. ويكون قبل منها السبب وراها النتيجة. هادشي اللي غدير، ما تبدل والو في الجملة. إذا ديما نبداو بالسبب. فين هو السبب هنا؟ ليزا is getting fat، اللي راه تتولي باطوزة واخا تتسمان. she eats unhealthy food، تتاكل ماكلة غير صحية. إذا شنو هو السبب لالا؟ ليزا eats unhealthy food. ليزا eats unhealthy food as a result. ما ننساوش نديرو قبل منها سيمي كولن، يعني نقط فاصلة فوقها نقيطة وموراها فاصلة. as a result she واخا is getting fat. نشوفوا المجموعة الثانية. Morocco has set up a large solar plant. Morocco wants to produce clean energy. إذا المغرب أسسنا ولا بنى واحد الفيرما كبيرة، واحد البلانت كبيرة ديال الطاقة الشمسية. ياك علاش المغرب؟ لحقاش المغرب أراد to produce أن ينتج clean energy الطاقة يعني النقية. علاش اخويا دار هادشي؟ باش ينتج لنا كلين انرجي. اذا ان اوردر تو هي لكي تكون في الوسط وتكون تابعها الهدف، وديك الهدف تناخذ الفعل برينسيبال. واخا الوغ غتعطينا القاعده Morocco has set up a large solar plant in order to produce clean energy. clean energy right. اذا مزيانه سهله ياك. دابا غندوزو الكاستيون المواليه. give the correct form of the verbs between parentheses. اذا غنكونجيكيو دافا لو فيرب، غنشوف لو فيرب ديما خصني نشوف لانديكاتور، واش كاين شي انديكاتور، واش كاين شي كلمه تساعدني انا باش نفهم ديك لاكسيون. الوغ مستر صديقي teach English for 20 years before. واش تي بيفور في الوسط؟ وعقاش قلت لك انا في الدرس بيفور في الوسط تيكون قبل منا before. اذا ديما تشوف بيفور في الوسط قبل منها باست بيرفكت موراها سيمبل باست. اذا مستر صديقي had taught English for 20 years before he became our headmaster 6 years ago. by this time next year، فتشوف by this time by next week، خصوصا by زائد المستقبل. فو اوتوماتيكمون تنديرو future perfect اللي هو will have زائد الباست participle. دوك غنعملو by this time next year he will have worked in this school for 7 years. for 7 years. F غنشوفو السؤال الموالي. fill in the gaps with the correct word from the list. دابا غنملؤ الفراغ بهاد الكلمات. need to يحتاجوا لي، ولا نيد، ولا لا يحتاجوا نيدنت. نيد هي يحتاجوا. وي بغيت نقول لك حنا
خصنا نيد لا داعي او لا نحتاج، ما عندك لا تحتاج ان تفعل شيئا. هنا اللي بغينا نشوفوا واش نيد تاخذتو ولا ما تاخذتو. مثلا تقول I need some money، احتاج موراها اسم. ولكن بغيت نقول لك بغيت الطوبيس، احتاج ان اخذ الطوبيس، شنو غنقولها؟ I need to take the bus. I need to take the bus. We need to take the bus. عافاكم need تتكون تبعها to. صافي. فوقاش ما تتكونش تبعها to، فاش تكون فعل وديك الفعل تيكون وراه اسم. اريد بعض المال I need some money. ولكن اريد ان العب I need to play. خل عليها مزيان. نشوفوا المجموعه الثانيه. Moroccan NGOs often help villages suffer from poverty. اذا هنا عندنا هم which وهوز. هم ديما موراها فاعل، عقل عليها. which ديما موراها فعل وتتعود على غير عاقل. هوز ديما موراها اسم. اذا انت فاش عطاوك النقاطات خصك تشوف بعدا شنو كاين مور النقاطات، عاد نهضروا على واش تعود على اسم على عاقل ولا غير عاقل. اذا شوفوا تما عندنا سافر فعل، دونك اوتوماتيكمون انت عندك هوز موراها اسم وعندك هم موراها فاعل، دونك اوتوماتيكمون ويتش بلا ما تخمم. وعاد نخدموها بالعقل. ماني ان جي اوز، موروكان ان جي اوز يعني منظمات غير حكوميه مغربيه دائما تساعد الفيلاجز، تساعد ماذا؟ القرى التي تعاني. شكون هي اللي تتعاني؟ القرى غير عاقل، وعندك تعاني فعل، دونك ويتش اوتوماتيكمون. نشوفوا المجموعه الثالثه، زعما المجموعه المواليه جي. match each expression with its appropriate function. تما عطانك واحد 4 د الجمل وعطانك 4 ديال لي فونكسيون ولا 5، خصك تختار انت اين فونكسيون تتفونكسيونيهم. واخا انا نشوفوا الاولى I can't concentrate on my work. What should I do؟ ما تنقدرش نتكونسونطرا مع الخدمه ديالي، شنو خصني ندير؟ اذا شتا دير انت what should I do، شنو خصني ندير؟ انت تطلب هنا نصيحه. اذا فين طلب النصيحه تما هي سي asking for advice. الجمله الثانيه in my view، يعني in my view في رايي video games affect children's behavior، في نظري في رايي. اذا هذا اسلوب الراي. اذا فين الراي تما هي اي الاخرى كاع expressing opinion. That sounds great. Congratulations. هذا عظيم. مبارك وسعود. يبقى وحده تزوجات ولا لقات 4000 ولا ما عرف شنو كاين، ولا كانت سالف لها شي حاجه ولقاتها وفرحانه، شنو تقول لها؟ تقول لها هذا الشيء عظيم، مبارك وسعود ياك. ولا تخطبات تقول لها مبارك وسعود. اذا شنو مبارك وسعود؟ شنو هي هذا مبارك وسعود؟ هي الاولى responding to good news، يعني الجواب او التفاعل مع الاخبار الجيده good news. نشوفوا الاخرى. What do you mean by deforestation؟ ماذا تعني ب deforestation؟ يعني اجتثاث الاشجار الى اخره واجتثاث الغابات. اش تقصد بها؟ اذا هاد الخين هذا اللي قال هاد الجمله شنو؟ واش هذا راي ولا اعتذار ولا تيقلب على نصيحه ولا ما فاهمش وباغي يفهم؟ ما فاهمش وباغي يفهم. اذا هي ب expressing lack of understanding. صافي. نشوفوا الباك 2015 لتشيتشر. ونشوفوا السؤال الاول fill in the gaps with appropriate word from the list. قالك عاود visit ولا visiting ولا visited، ايوا gerund ولا bare infinitive ولا simple past visited. ايوا نشوفوا واش كاين شي حاجه اخرى. محجوب smother، ماين محجوب is looking forward to. الا قريت كانت gerund و infinitive وقريتي عندي راه عطاتك واحد الكلمات اللي واخا فيهم تو تياخذوا gerund، منهم look forward to، واخا فيها تو عقل عليها تيحطوها بزاف. look forward to. نعطيك واحده اخرى accustomed to، is ولا are ولا was ولا were used to، هادو واخا فيهم تو تيكون معاهم gerund. دونك شنو الجواب؟ هو visiting. نشوفوا الجمله الثانيه. هو ولا هوز ولا هم. حنا عاد قلنا لكم هو موراها verb وهوز موراها اسم وهم موراها فاعل. The teacher talked to the students. phone rang. هو phone تليفون اسم ولا فاعل؟ شنو هذا؟ ولا فعل؟ اسم. ايوا اوتوماتيكمون اسم غدير لها هوز الملكيه. whose phone rang in the class. اذا لي تليفونو هضرات مع التلميذ لي تليفونو صونا، لي تليفونو لي طربوشو لي طوموبيلتو، هادو كلهم هوز الملكيه. ب choose the right models to rewrite these sentences. دابا قال لك غتقرا الجمله وانت غتكون فيها واحد ليكسبرسيون غتساعدك تفهم اين موديل، ولا فهمتيش رجع للدرس ديالي للشانيل ديالك غادي تلقى الدرس د المودلز، وراني مأكد على هذه المساله مزيان. جميع الدروس د الموديل راه كاينين تما. It is not necessary to carry an umbrella. It's sunny. ماشي ضروري تهز معاك واحد المظل، راه الشمس. اذا كاين الشميسه قلت لك ماشي ضروري،
it is not necessary. هذا lack of necessity يعني عدم الضروره، وعدم الضروره تنديروا فيها needn't زائد الفيرب في الانفينيتيف. اذا غنديروا you needn't carry an umbrella it's sunny. سهله. شوفوا الجمله الثانيه people are not permitted to take photos in the Louvre museum. اذا الناس ما عندهمش الحق، ما مسموحش لهم. اذا هذا سميتو prohibition، المنع، ممنوع. وبالتالي الممنوع اش غادي نقول لك فيها mustn't ولا كانت. اللي درتي فيهم صحيح انت مول الخير، mustn't ولا كانت، ما خصهمش ولا ما يقدروش، بحال. اذا غنعملوا people mustn't take photos in the Louvre museum ولا people can't take photos in the Louvre museum. سهله. سي هذا غير درتو من راسي انا، هذا التمرين هذا غير باش نعطيكم نوعو. هذا موديل عاوتاني ولكن ضمن الفراغ، حيت ما تيحطوش ما لقيتوش بزاف في الوطني. ودابا عندكم في التصنيف زعما في التوصيف ديال الامتحان كاين المودلز، دونك كدنا عليه. فين هاد الكابس ويد must can't needn't mustn't could. اول حاجه ورقه ستيلو شنو هي must يجب عليك او يجب عليه او لابد انه، هذا المعنى ديالها. can't لا يمكن او لا يستطيع. needn't لا داعي لا يحتاج ما عندك لاش. mustn't لا يجب عليك واخا. او عندنا المعنى الثاني لابد انه ليس. could راك عارف could هي يمكن او لو او سوف. يلا نشوفوا الجمله I do this job alone. ندير هاد الخدمه بوحدي. can you help me؟ واش تقدر تساعدني؟ يعني هنا شنو قال لك؟ الخدمه يقدر يديرها ولا ما يقدرش يديرها؟ ما نقدرش نديرها. اذا شنو هي لا استطيع تما I can't do this job. I can't do this job alone. can you help me؟ ما نقدرش نصوبها بوحدي، واش تقدر تساعدني؟ شوفوا الجمله الثانيه if I had time. ايوا هذا راه تايبتو لي اخويا، ايوا رجع تايبتو لي، تيعطيك الموظف تايبتو لي يقولبك، وانت خصك ترد بالك وتكون ذكي. if I had time. ايوا فاش قرينا حنايا تايبتو لي شنو تيكون في الجزء الثاني؟ موديل. وشنو هو الموديل اللي خدمنا به؟ وود ولا كود؟ وانا ما عطيتكش هنا في الاختيار وود، دونك غدير كود. I could have cancelled واخا I could have sorry فين اللي فاتني هذه اللي دخلات if I had time I could have called you. صافي. دابا غنمشيو لثلاثه وشوف ديك التمرين الثالث عاوتاني شنو عندك. you buy more milk تشري الحليب. you have enough in the fridge وعندك الكافي في الثلاجه. ايوا ما عندك علاش تشري الحليب؟ شنو هي ما عندك علاش بالعربيه بالانجليزي زعما you needn't buy more milk you have enough in the fridge. نمشيو لدي put the verbs in brackets in the correct form. عاوتاني غدير لنا هاد الافعال في لا فورم كونفيان، يعني غتكونجيغي لنا هاد الشيء هذا، ولا كانت تجي دو انفينيتيف غديرها. يلا Tom's uncle worked in Marseille for several years before he moved to Paris last year. و before في الوسط شتي يكون قبل منها before في الوسط؟ الفعل اللي مور before عطاوه لك بعدا في السيمبل باس. يلا هو هذاك اش غيكون باس بيرفكت. Tom's uncle had worked in Marseille for several years. نشوفوا جوج. My parents retire by the end of 2022. إذا اش غتكون هذه؟ will have retired future perfect. شوف با زيد فيتور شنو غتعملنا؟ اوتوماتيكمون غدير لنا اسي الفيتشر تاع لا مال. يلا نمشيو للموالي اللي هو rewrite the sentences beginning with the words given. دابا عاوتاني غنبداو بالكلمه اللي عطاوها لنا. Heavy rain has destroyed many roads in the south of Morocco. Many roads. إذا هذا لافا باسيف فويس واخا. Heavy rain subjects has destroyed present perfect. has destroyed ماذا؟ many roads بزاف ديال بيتو in the south of Morocco زايده. دونك many roads راه جمع، ما تنساش راه جمع، ما تقولش has been. have been destroyed واخا in the south of Morocco by heavy rain. يلا نشوفوا الجمله الثانيه. Will you drive the kids to school? Mr. Lynch asks. واش يمكن لك دير وليدات المدرسه؟ Mr. Lynch asks. هنا واش اسك سأله ولا طلبه؟ قول لي انت، قول لي واش يمكن لك اخويا تطفي الضوء؟ هذا طلبه ولا سأله؟ هذا طلب. فاش يعطيك اسك رد بالك واش طلبه ولا سأله. سأله قول لك شنو غدير فيها، رجع للدرس. ولا كان عندنا لا تلف لك الدرس رجع لسميتو اليوتيوب ديالي وانت غتلقاه. إلا لقيتي بأنه سأل سهلة. Mr. Lynch asked his wife automatically. ask تساوي سأل يعني زعما طلبة. إلا كانت طلبة غتجي مباشرة ودير موراها تو لا نوت تو زائد فيرب في الانفينيتيف. إذا هو قال لها will you drive، قال لها تدي ماشي ما تديش. إذا غنقولو to drive
to drive the kids to school. سهلة. ليلى didn't get a front seat at the theater because she didn't buy a ticket. إذا ليلى ما خداتش البلاصة الأولى في التياتر لحقاش ما خداتش التيكية بكري. كون كان خدات التيكية بكري كون كان. إذا تايب 2 ولا تايب 3؟ تايب 3. إذا غنقولوا if ليلى had bought a ticket early she would have got a front seat at the theater. عاود نمشيو للتمرين الموالي ديال على ماذا تعبر الجمل التالية. الجملة وتقول لي على ماذا تعبر التعبير اللي تحت. For me Moroccan carpets are the best. بالنسبة ليا هذيك الزربيات المغربيين هما الأفضل. إوا شنو هذا؟ هذا تعطي رأي. إذا شنو هو إعطاء رأي تما؟ هو دي واخا expressing opinion الرأي. Glad to hear that. أنا فرح لسماع ذلك. Congratulations مبروك. شنو قلنا على مبروك قبيلة؟ إذا هي responding to good news. هي رقم responding to good news. نشوفوا الثالثة. I'm sorry to say it. اسمح لي نقول لك هذا الشيء. But this is not the table I ordered. ولكن هذه ماشي الطبلة أخويا اللي طلبت أنا. دابا في شي ريستورون عطاهم شي طبلة ماشي يعطاهم مثلا طبلة 3 وما عطاهم 5. هما طالبين 3 وما عطاهم 5. ماشي هذه الطبلة أخويا اللي طلبت أنا ودرت الأوردر ليها. إذا شنو تيدير هاد خينا هنا دابا حالتي؟ واش هذا تيتأسف؟ كاين اللي تيشوف I'm sorry تيمشي يقولوا التأسف. إذا أنت حمق. هذا سميتو الشكاية. الشكاية تيشكي شي حاجة ما عجباتوش. إذا سي complaining. 4 I shouldn't have refused his invitation. عرفتي شنو هي I shouldn't have؟ غير تشوف I shouldn't have عارفه هذا regret. هذا ندم. هذا تأسف. ما كانش عليا. I shouldn't have هي ما كانش عليا. ما كانش عليا نرفض لانفيتاسيون ديالو. البارتي كانت غزاله تبارك الله. اذا هذه الجمله الرابعه على ما تتعبرنا؟ تتعبر لك اخويا علاش؟ على ريغريت لو regret. دابا انت اللي غتعبر وغتكتب. دابا جاي عندك complete the following exchanges. دابا بول needs some money from his friend. قال لك بول محتاج بعض الفلوس from his friend من صاحبه جيمس باش يشري كاميرا. انت غتدير بلاصتك بلاصه بول وغدير طلب. غتطلب بالادب. ميكس ريكويست يعني هي تطلب بالادب. هذه هي الريكويست. اذا هو عطاك لا سيتياسيون قال لك بول يحتاج بعض المال from his friend من صديقه جيمس تو باي كاميرا. تخيل راسك بول وتخيل صاحبك جيمس وتقول له عافاك عطيني شويه ديال الفلوس ولا سلفني باش نشري كاميرا. شنو تقول له؟ تقول له بول شنو يقول له would you لا could you اللي بغيتي ولا will you would you ولا will you ولا could you صافي give me ولا lend me هي سلفني و give me تعطيني some money to buy a camera. سهله. وزيد لها بليز في التالي بليز could you give me some money to buy a camera please. وجيمس غيجاوب قبل ولا رفض اللي بغيتي of course with pleasure excuse me I can't اللي بغيتي رفض ولا قبل. صافي. ايوا هذا سيدي الكوريكسيون ديال الاول حتى الثاني. تشوف الكوريكسيون شويش ها هي حداك. ها الكوريكسيون عاوتاني وطلع وشوف مع راساتك. اذا نتلاقاو ان شاء الله في فيديو اخر. الى الاخر.